السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. في كتابه أصل الأنواع كتب تشارلز داروين يقول: إذا ظهرت فجأة أنواع عديدة من جنس واحد أو عائلة واحدة من الكائنات الحية فهذا قاتل للنظرية fatal to the theory، خصوصا مع إدراكنا لبطء التغيرات خلال عملية الانتقاء الطبيعي. ظهور قفزات فجائية في السجل الأحفوري يعني انهيار النظرية. هذه بديهة، فلا يوجد بديل ثالث، إما تدرج بطيء وإما ظهور مفاجئ، خلق مباشر. وهذا أيضا اعتراف ريتشارد دوكنز: إن لم تكن تغيرات تدريجية بطيئة فإنها المعجزة، لا بديل ثالث. فهذه بداهة عقلية لا علاقة لها بكونك ملحد أو مؤمن. من القرن التاسع عشر والعلماء كانوا بدأوا يلاحظوا ظهور مفاجئ لأنواع مختلفة من الكائنات الحية في طبقة جيولوجية محددة، لكن الاهتمام العالمي بهذا الموضوع ظهر في سبعينيات القرن الماضي نتيجة أبحاث عالم الأحافير البريطاني هاري ويتينجتون، واللي أوضح لنا أننا أمام عالم كامل من شعب الكائنات الحية ظهرت فجأة في زمن قصير نسبيا. في عصر الكامبري ظهرت فجأة أغلب شعب الكائنات الحية على الأرض اليوم، وأطلق علماء الأحياء على هذه الظاهرة العجيبة المدهشة ظاهرة انفجار الكامبري، كامبريان اكسبلوجن. إذا تخيلنا تاريخ الحياة على الأرض كاملا على شكل فترة 24 ساعة، ففي خلال 120 ثانية فقط، في خلال دقيقتين، حصل انفجار الكامبري. ظاهرة من أعجب ما يكون في علم تاريخ ظهور الكائنات الحية، إن لم تكن أعجب ظاهرة. فجأة تظهر أغلب شعب الكائنات الحية على الأرض اليوم في ذلك التوقيت. ظهرت الأجهزة والأعضاء في كل الكائنات الحية في انفجار الكامبري دفعة واحدة وعلى أعلى قدر من التعقيد. هذا الظهور المفاجئ appearance at once لهذا العدد الضخم والمدهش من الكائنات الحية دفعة واحدة هو على العكس تماما مما تقتضيه الداروينية من التدرج مع الزمن. فالطبيعة كما يقول داروين لا تقفز قفزات مفاجئة، وإذا نظرت داخل هذا الانفجار لن ترصد سلاسل متدرجة من الأحافير تملأ الفراغ بين الشعب الحيوانية المختلفة، بل تظهر هذه الأحافير كاملة النمو والتمايز من أول ظهور لها في السجل الأحفوري. مشكلة فعلية تأذن برحيل النظرية ككل. يضع الملحد ولا أدري مايكل دانتون أستاذ الكيمياء الحيوية يده على هذه المشكلة، فيقول: المشكلة الكبرى بالفعل هي اختفاء كل الأشكال الانتقالية المتوقعة بين شعب الكائنات الحية، سواء التي تميل للتحجر كالرخويات أو التي لا تميل لذلك كالحشرات. لكن هذا عكس ما يريد التطور. قد نفسر هذا الظهور المفاجئ بأخطاء في الرصد، أننا لم نرصد أحافير انتقالية، لكن الواقع أن كل ما ظهر هو فقط كائنات كاملة النمو، وهذا ينفي تماما ذلك العذر. يعني بالبلدي احنا ملناش حجة، اي كائن حي نرصده دائما متمايز كامل النمو، مفيش اي احافير انتقالية بين شعب الكائنات الحية، والغالبية العظمى من شعب الكائنات الحية ظهرت فجأة. في دراسة عجيبة نشرت مجلة جينيتكس الدولية في عدد نوفمبر 2008 للدفاع عن نظرية التطور ضد حجج مايكل بيهي، قامت دينا شميت باحثة الرياضيات بجامعة كورنيل مع زميلها بنفس الجامعة ريك دوريت بدراسة رياضية عن الزمن المطلوب لتثبيت طفرتين نافعتين في جيل واحد من الكائنات الحية. فتبين أن الزمن يصل في الحشرات الصغيرة إلى بضعة ملايين من السنين، بينما نحتاج في الإنسان إلى أكثر من 100 مليون سنة 100 مليون سنة من أجل تثبيت طفرتين اثنتين نافعتين، في دراسة اتعملت أساسا للدفاع عن نظرية التطور. انتم مدركين حجم الكارثة؟ بين الإنسان والسلف المشترك المزعوم 60 مليون طفرة. اضرب هذا الرقم في 100 مليون عام أو أكثر، احنا بنتكلم على أضعاف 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 عمر الكون كله. العلم ببساطة بيقول لك التطور مستحيل، التطور بحسب معطياتنا العلمية لم يحدث، وطبقا لنفس الباحثين من أجل أن يتغير بروتين واحد إلى بروتين آخر وظيفي فإحنا محتاجين ننتظر 10 أس 27 سنة. عمر الكون كله
10 أس 8 سنة، أضعاف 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 عمر الكون، عشان نحول شفرة بروتين واحد إلى شفرة بروتين آخر وظيفي. الأقرب للعقل هو التسليم بخطأ الإلحاد. هكذا يقول لك العلم إذا كنت باحثا عن العقل والعلم والمنطق. أما لو قلت أنتظر لعل المستقبل يحل لي هذه الإشكالات، فلتنتظر. هذا يسمى إيمان الفجوات المستقبلية. ليس من العقل في شيء الاحتكام إلى أسباب مادية غير معروفة أو طرق غير مكتشفة لمنع تفسير الظاهرة في إطارها الدلالي على الخالق. إن هذا محض تحكم لا أكثر، وتعطيل لوظيفة العقل. وإذا كنا عند هذه المرحلة ومع هذه المعطيات الساطعة نعاند الإيمان بالخالق، فعند أي مرحلة نسلم له. متى نخلع ربقة الكفر بالخلق الإلهي؟ هل عند خلو المعارض المتعلق بالمستقبل الذي لن نكون فيه، على أمل أن المستقبل مثلا قد يبين خطأ بعض هذه الدراسات؟ هل هذا تفسير عقلي أو منطقي؟ كفار ذلك المستقبل أيضا سيعلقون المعارض بمستقبل آخر، وهكذا. وإنك لن تجد بين المتفكهين من يتفكه كما يتفكه المستقبل بهؤلاء وهؤلاء. قال ربنا سبحانه: وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. نعوذ بالله من السعير. فقط فكر وتدبر واقرأ، وإن شاء الله ستصل. والسلام عليكم.